معقول تكون نظيفة؟ على فكرة أنا شفتك كنت عم تطلع فيها كل الوقت. لا خلاص. أي وشفتكن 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 يا عثمان. شو صاير معك؟ ما في شيء. رجعوا تخانقوا. الشيوعيين ما رح يتركونا نرتاح. احكي لك شي كلمة معه بلا ما يعلق مع حدا هلا. انتوا استنوا شوي. مرحبا، كيفك؟ هلا بالله، يلا. روحوا انتوا، أنا عندي شغل، بعدين بشوفكم. ماشي؟ خود راحتك. هلا شو جابوا هاد؟ ليكي رجع يشوفوا لهالزلمة اللي معت. تعي انتي تركي، لا تتدخلي فيه، اصطفلوا. ما تضايقتي لأنه راح وتركك مشانه؟ هلا بيجي. انتي بتعرفي مين بيكون؟ لا، شفته كم مرة من قبل. هلا شو بدنا بكل هالحكي نحن؟ امشي خلينا نتفتل مع بعض. ما بقدر، ما أخذت إذن من أهلي. ايه ما له مهم، بيت حماية ما رح يحكوا لأنك معي. خلص. هاد حلو كتير، جربيه. لا، القبة تبعه كتير كبيرة. ها هلا مدحت إذا شاف الفستان علي بيعجبه؟ أكيد بيعجبه، ليش لما يعجبه؟ أصلاً. أمانة وشخصية. حاجتك بقى مو لهالدرجة هي. ايه باين كتير، شفتك كيف عم تطلعي فيه. ايه دخيلك، اوف. لك خلصنا، شبك عم بمزح معك، تضربي. ايه ما عجبتك ولا اسطوانة عنده؟ ما عندي شيء اسمع عليه. دخيلك شو هالحكي، خدي اللي عندي. ايه طيب باخذ شيء بالجاية الثانية. معناها إلنا جاية تانية لهون ما؟ بصراحة نحن عنا مسجلة صغيرة للكاسيتات بس. تعي معي. يلا استعجلي. بتسجل كاسيتات منوعة، أغاني وموسيقى؟ طبعا. طيب نحن بدنا نطبق كاسيت إذا ممكن. تكرمي، شو بتحبي يسجلكم؟ تركي، أجنبي، منوعات؟ شو بتحبي يسجلك؟ لأنه لرفيقتي مو إلي. كيف بتحبي؟ عندك منوعات؟ بوب، أغاني تركي. إمتى فيك تخلصه؟ رح حاول لبكرة. طيب بكرة. شكرا كثير، خاطرك. وإذا بتحط لنا كم غنية من أغاني حضرتك بنكون ممنونين. طيب تكرم. ليكي بكرة بنيجي وبناخده سوا. ايه؟ يا الله، أنا ما فيني أجي بكرة، بدي آخذ أمي على الدكتور، تعبانة وما فيها تروح لحالها. إيه أنتي تعي لحالك خدي، شو هالشغلة؟ لم تعد السياحة ترفا بقدر ما هي حاجة اجتماعية واقتصادية وثقافية ومورد للدخل القومي، كما تساهم في تأمين فرص العمل وتوسيع القاعدة الإنتاجية، حيث تعد صناعة وتجارة بآن واحد، وتعمل على نمو الاقتصاد. لم تعد السياحة ترفا بقدر ما هي حاجة اجتماعية واقتصادية وثقافية ومورد للدخل القومي، كما تساهم في تأمين فرص العمل وتوسيع القاعدة الإنتاجية. أنت شو واقف عم تعمل هون؟ آسف بس أنا كنت بدي أمرق. لكن ليش وقفت؟ عم شوف أسلوبك بالحفظ كيف، مو أكتر. واحد للتات. أنت شو عم تعمل مع أولاد؟ ليش عم تضايق البنت ولا غبي؟ أنا ما ضايقتها بنوب. ما في شي، يلا امشوا معي. روحي أنت، نحن بنحل الباقي.